والله يا ادهم، الموضوع اللي انت بعتهولي على واتساب ما فيهوش حاجه بتطمن خالص. خير يا عم. واضح ان السنين اللي فاتت دي كلها كان في تلاعب صريح في الارقام اللي كانت بتروح لمصلحه الضرايب. ده الموضوع مش مجرد تهرب ضريبي. طب والحل؟ انا سمعت ان مصلحه الضرايب عامله مجهودات خرافيه الصراحه، يعني هي بتحاول انها ما تتعسفش على المواطنين، تقف معاهم وتساعدهم عشان يسددوا الضرايب بتاعتهم. بس ده مش معناه ان الموضوع بتاعنا بسيط. احنا معانا ملفات فيها بلاوي متلتلة. يمكن الاتوليه مش هيتحجز عليه ولا يتقفل، وممكن يحصل فيه تصالح ضريبي بس بمبالغ كبيرة جدا. انا بقول لك الكلام ده عشان ما تتخضش لو الموضوع حصل. ربنا يستر. يلا يا حبيبي احنا جاهزين. ادهم انت كويس؟